السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا الحصه الثانيه في ايطابليسمون دو ميتري، وغادي نشوفوا الفراياج ديال لو بوطو. كيف ما كتشوفوا هنا عندنا واحد البوطو ديال الفونداسيون، عندنا واحد لاسويمه اللي فيها 40 سنتيم، عندنا واحد الشيناج اللي فيه 20 سنتيم، وعندنا واحد 50 سنتيم ديال الركوفرمون اللي تيكون فوق لادار ديال الفونداسيون باش كيكون بيان كروشي مع الريتشوسي. اوكي، عندنا واحد لاكوب سي سي اللي دايزه هنايا. كيف ما كتشوفوا هنايا عندنا 6 ديال القضبان ديال 12، 1 2 3 4 5 6. بالنسبه للروبير الثاني عندنا الكادر اللي مخدوم بالتي 6، يعني الحديد ديال 6 في ليسباسمون 10 سنتيم اللي هو هذا. بالنسبه لي كادر حنا شديناهم من تحت الشيناج حتى لتحت، وعندك لي دريل اللي حتى هما خدناهم بالتي 6 وعندك في ليسباسمون ديالهم 10 سنتيمتر. اوكي، شنو بقى اخر؟ بالنسبه لهاد البوطه اللي خدامين فيها 40 سنتيم على 20، يعني عندك 40 هكا و20 سنتيمتر هكا. عندك ان اللي كتعني اكار نورماليزي، هادي هي ان اكار نورماليزي. كيف ما كتشوفوا هنا البوطو راه نازل هكا داير هكا، هادي هي اكار نورماليزي. وشنو اخر؟ عندك الكادر، عندك جوج مضروبه في عامل ا زائد ب زائد 19 مضروب الديامتر، يعني عندك الكادر بحال هكا وعندك فيها الكروشمون عندك هكا. عندك هذه هي ا هي ب، يعني ا زائد ب الا ضربتيهم في جوج باش كتلقى هذا مع هذا مع هذا، وهاد الكروشمون هذا هو 19 مضروبه بالديامتر. وعندك الدري اللي هي هادي، عندك هادي كلها هي ا، عندك ا غادي تضربها في جوج، يعني هادي مع هادي زائد 19 مضروب في هاد الكروشمون هذا. اوكي، نتمنى هادشي يكون مفهوم. اذا غادي نبداو. فاول حاجه غادي نبداو بها هي الروبير الاول. فعندك الروبير الاول اللي هو هذا اللي خدمناه في 12. اوكي، خصنا نحسبو لا لونغ ديفلوبي ديالو. اول حاجه غادي نبداو بهذا، عندك 50 مضروب في الديامتر ديال الركوفرمون، عندك 50 مضروب في الركوفرمون، وعندك في الديامتر حنا باش خدامين بالدي 12، يعني 50 مضروب في 0.012 زائد. غادي نجيو دابا نحسبو هاد لابار شحال فيها. فعندك 20 ديال الشيناج، عندك 80 تحت الشيناج حتى لاسامي، 20 80 هي متر، متر و40 هي 1.4. اوكي، 1.4 زائد. وكيف ما عندك هنا في الغولاسيون في ليكار نورماليزي 18 مضروبة في الديامتر ا هي 1.4، و 18 مضروبة في الديامتر هي 18 مضروبة في 0.012. اوكي، وغادي نحسبو في الكالكول. عندك 50 مضروبة في 0.012 زائد 1.4 زائد 18 مضروبة في 0.0، غادي تعطيك جوج يعني عندك فيها 2.216 المتر. دابا حنا خدمنا في بار وحده، اوكي، وحنا عندنا هنا في البوطو 6 ديال لي بار. اوكي، ماشي مشكل. غادي ندوزو للروبير جوج. اوكي، بالنسبه للروبير جوج اللي هو الكادر، فخصنا نعرفو جوج د الحوايج. خصنا نعرفو لو نومبر ديال لي بار، العدد ديال لي كادر اللي عندنا من تحت الشيناج حتى لتحت،
وخصنا نعرفو كل كادر شحال في لونغور ديفلوبي ديالو. يعني هاد الكادر هذا اللي داير هكا خصنا نردوه حنا هكا، خصنا نعرفو واش فيه شحال من متر باش هادي كنضربوها في لو نومبر ديال لي بار. اوكي واخا غادي نبداو باول حاجه اللي هي ال دي. بالنسبه للكادر عطاونا قاعده اللي هي هادي جوج عامل ا زائد بي زائد 19 مضروب ديامتر. اوكي يعني جوج عامل عندك ا زائد بي، حنا عندنا 20 سنتيم ياك 20 سنتيم على 40 سنتيم، ولكن خصنا نخليو واحد ليسباسمون ما بين الكوفراج والحديد باش كيدوز فيها البوطون اللي غادي نخليوه في هاد اللي كنسميوه لونغوباج. لونغوباج غادي نخليوه 2.5 سنتيمتر. اوكي يعني هاد 20 سنتيم الا حيدتي فيها 2.5 سنتيم 2.5 سنتيم هكا يعني 5 سنتيمتر. واخا 20 سنتيم الا حيدتي منها 5 سنتيم غتعطيك 15 سنتيم، وعندك 40 الا حيدتي منها 5 سنتيم غتعطيك 35. وكيف ما كنقولوا هادشي كنخدموه بالسنتيم ولكن خصنا نحولوه على المتر. يعني شنو غتعطيك؟ غتعطيك 0.35 زائد 0.15 اوكي زائد 19 مضروبه في الديامتر. حنا اش نحددو باش كنخدمو هنايا؟ عطاونا بالتأسيس، يعني هاديك التأسيس خصنا نحولوها هي تعطيك 0.006. وغادي نشوفو هادشي شحال كيعطي. غادي نبداو بعدا ما بداخل القوسين، عندك 0.35 زائد 0.15 كتعطيك 0.5 كضربها في جوج كتعطيك مضروب زائد 19 مضروبه في 0.006 كتعطيك 1.114. اوكي دابا لقينا كادر واحد شحال فيه. دابا غادي نجيو لو نومبر ان دي. خصنا نعرفو شحال من كادر كاين من هنا حتى لهنا. اوكي شنو غادي ندير؟ عندك من هنا حتى لهنا شحال؟ عندك 40 مع 80 هي شحال؟ هي 120. عندك 120 خصك تقسمها على ليسباسمون، و ليسباسمون اللي عطاونا فيه هو 10 سنتيم، يعني خصك تقسمها على 0.1 ياك ماشي صافي ونزيدو واحد. وهاد واحد هذا علاش كنزيدو؟ كنقولو ديما فاش تيكون عندك 4 ديال لي زيسباسمون راه اوتوماتيكمون فاش كتجي تحسب راه خصك تزيد هذاك الواحد. علاش؟ نقول لكم واحد المثال بحال عندك هنا شحال من سباس؟ عندك واحد جوج ثلاثة، ولكن فاش كتجي كتحسب كتلقى واحد جوج ثلاثة أربعة. اوكي حتى هنايا إلا قسمنا هاد المسافة على لي زيسباسمون غادي نلقاو غير هاد الخويات هادو، غير هادو واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعة 10. ولكن فاش كتجي كتحسب لي كادر راه اوتوماتيكمون خصك تزيد واحد. هادي قاعدة. اوكي شحال عندك تما؟ ندوى الفاصلة جوج مقسوم على 0.1 اوتوماتيكمون 12 12 زائد الواحد هي 13. واخا دابا حسبنا الروبير الاول، حسبنا الروبير الثاني اللي هو لي كادر. دابا غادي ندوزو للروبير شنو رقم 3. اوكي جاوب من كنجيو لهاد الروبير روبير 3 كتشوف بعدا في هاد لاكوب سي سي اش مجيالاش كاين، واش كاين في هاديك لاباج واش كاين 20 سنتيم ولا 40 سنتيم. كيف ما كتشوفوا هنا هاد الدريه هادي راه كاينه في 20 زعما في الكوطه اللي كاينه فيها 20 سنتيم. اوكي اوتوماتيكمون بعدا تحيد لا لونغوباج ديالها اللي هو 2.5، يعني تحيد 2.5 هكا 2.5 هكا. يعني شنو غادي تلقى فيها؟ تلقى فيها 15 سنتيم. نسيت سمحوا لي بالنسبه للعلاقه ديال الدريه بعدا هي هادي اللي خصك تحسب حتى هي فيها جوج الحوايج اللي عندك ال دي مع لو نومبر ديال الدريه.
بالنسبة ل تي قلنا العلاقة هي جوج مضروبة في أ زائد 19 مضروبة في كل شنو، يعني عندك الدرية دايرة بحال هكا، نتا خصك تسرحها تشوف شحال فيها من متر. اوكي، عندك هاد أ هادي شنو قلنا فيها؟ عندك 20 سنتيم، خصك تحيد جوج ونص هكا وجوج ونص هكا، كتبقاك 15 سنتيم. يعني شنو عندك؟ جوج مضروبة في 0.15 ياك، زائد 19 مضروبة في الديامتر. الديامتر هو تي6، وغادي تحسب تشوف شحال كيعطيك هادشي. عندك جوج مضروبة في 0.15 اوتوماتيكمون تعطيك 30 زائد 19 مضروبة في الديامتر في 0.006 تلقى 0.414. بالنسبة لأن بالنسبة لو نومبر ديال كيف ما كتشوفو هنا في هاد لاكوب هادي، فين كيكون عندك الكادر كتكون عندك ان تري اوتوماتيكمون. العدد ديال لي كادر غادي يكون هو العدد ديال لي تري. اوكي، نعاود اذا ما هادشي بحال نقول هادي تعاود وصافي. عندك واحد فاصلة جوج تقسمها حتى هي على 0.1، علاش؟ حيت ليسباسمون بحال بحال، وغادي نزيد واحد ديال الفابور على 13، ماشي ديال الفابور ديال ليسباسمون غتعطيك 13. اوكي، نتمنى هادشي اوكي. خدمنا الروبير الاول اللي هما لي بار لي زارماتور ديال 12 اللي عندنا هنايا مخدومين بحدود ديال 12. قلنا نخدموهم بالعلاقه ديال لي كان نورماليزي اللي هي هادي هي العلاقه ديال لي كان نورماليزي. وبالنسبه لهادي ديال 50 في الركوفمون ديال قلنا ديك لابارتي اللي كيخليو فوق لاطار ديال الفونداسيون. شنو درنا هنايا؟ درنا 50 مضروبة في الديامتر ديال الحديد ديال 12، يعني 1.4 زائد 18 مضروب في الديامتر. لقينا لا لونغور ديفلوبي ديال كل ارماتور. عندك الروبير الثاني خدمنا على الكادر، عندك الروبير الثالث خدمنا على تريئي. وقلنا الملاحظة اللي كتكون لو نومبر ديال لي كادر بحال لو نومبر ديال لي تريي. اوكي، دابا سالينا، ولكن ماشي هكا كنبريزونطيو سميتو داكشي اللي خدمنا. خصنا نديرو ان طابلو دو في غياج اللي غادي نشوفو دابا. فكيف ما كتشوفو هذا هو الطابلو ديال الفرايات اللي كنبريزونطيو فيه النتائج. بالنسبه لينا كنكتبو علاش كنشتغلو على لي بوطو. بالنسبه للروبير قلنا خدمنا على 3 ديال لي روبير. عندك الروبير الاول ديال اكر نورماليز ديال لي زارماتور، خدمنا على ديال لي كادر، وخدمنا على ديال التريي. اوكي، بالنسبه للروبير الاول هو هذا، غادي تكتبو هنا غادي تدور عليه. اوكي، هنا لو نومبر ديال لي بوطو. علاش كنهضرو؟ حنا نعطيو مثال عندنا نديرو 3 ديال لا 3 مليون، نديرو 4 ديال البوطو. مزيان، عندك لي زيليمون. فحنا قبيلة في هداك لاكوب هذيك لاكوب سي شحال كان عندنا من ارماتور؟ كانوا عندنا 6. اذا غادي تكتبها هنايا. اوكي، كيبقاك التوتال ديال هاد لي زارماتور اللي عندك في هاد 4 ديال في لي بوطو كلهم، يعني غدير 6 في 4 اللي هي 24. عندك لونغ دو با اللي هي هادي 2.216. عندك دي او زعما لا مارك ديال الحديد باش نتا خدام، فاهم؟ الحديد ديال 12. اوكي صافي. اذا عندك التوتال عندك 24 قطيب كنضربو في 2.16 ديال كل قطيب كتعطيك 53 فاصلة 84. اوكي، دابا غادي ندوزو للروبير الثاني اللي هو الكادر. كتكتب جوج كدور هكا، عندك لو نومبر ديال لي بوطو. شنو كتكتب؟ 4. عندك لي زيليمون
بالنسبة لي زيليمون عندنا 13 الكادر في كل بوطو، وفي الطوطال كتضرب شحال عندنا من بوطو 4، وكل بوطو فيها 13، 4 في 13 سمحوليا 4 في 13 كتعطيك 52. هي هادي. اوكي عندك لا لونغ ديال كل بار هي 1.114. كنخدمو بالحديد ديال 6 وكنكتبو النتيجة هنايا. عندك 52 مضروبة في 1.114 هي دايرة هاديك 57.928. اوكي عندك ربع 3 اللي هو التري. اوكي كدير 3 كدور عليها لو نومبر ديال لي بوطو سميها. عندك بلي زيليمون. دابا حنا عندنا حتى في لي تري عندك 13 تريه في كل بوطو كدير 13 في 4 وهي كدير 52. وعندك في لونغ دو بار ديال التريه هادي عندك 0.414. هنا باش خدمنا بالحديد ديال 6. اوكي شنو غنديرو 52 نضربو في 0.414 شنو كتعطيك 21. شوف هنا دابا عندك الطابلو هذا كديرو في التالي فاش كتخدم هنا لي سومي لي بوطو لي سيناج كدير هاد الطابلو في التالي. ولكن دابا هنا عندنا غير لي بوطو نحسبوهم كلهم بوحدهم. عندك لونغور توتال بالمتر يعني كل اسي عندك التيسيس خصك تحسب التوتال ديال شحال متر عندك في هادوك لي زاسي كل واش كتبو هنا بحال عندك هنا في التيسيس عندك 57 زائد 21.203 غتزيد عليها 57.028 غتعطيك 79.4. يعني غدير هادي زائد هادي وغادي تساوي هادشي كله اللي كيكون عندك فهاد الخانة هادي كتحطوهم هنا. بالنسبة ل 12 عندنا 12 وحدة اللي هي ديال لي كان نورماليزي عندك 53.184 كتحسبها بوحدة. اوكي عندك البوا اونيتير. شنو كيقصدو بالبوا اونيتير؟ يعني الا جديتي 1 متر في لاسي ديال 6 وعبرتيه في الميزان غادي يعطيك 0.222. وكذلك حتى في دي 12 الا شديتي 1 متر وعبرتيه غادي يعطيك 0.888. وهادشي راه شفناه من قبل فاش خدمنا على لي سوميل. اوكي هذا هو البوا اونيتير. كيبقى البوا توتال بالكيلوغرام. حنا قلنا كل متر فيه شحال فيه ديال الكيلو غادي تضربو في عدد ديال المتر اللي عندك. اوكي عندك 79.456 مضروبة 0.222 غتعطيك 17.63. واخا وعندك 53.184 مضروبة في 0.888 شنو كتعطيك 8.22. دابا سالينا بالنسبة لهاد 4 لي بوطو هادو اللي اشتغلنا عليهم. فحنا شنو لقينا خدمنا بالحديد ديال 6 وبالحديد ديال 12. اوكي بالنسبة للحديد ديال 6 لقينا فيه 17 كيلو فاصلة 639. وبالنسبة للحديد ديال 12 فحنا لقينا 47 كيلو فاصلة 227. كيف ما من قبل شفنا الفراياج ديال لي سوميل دابا كنشوفوا الفراياج ديال لي بوطو من بعد غادي نشوفوا الفراياج ديال الشيناج. الا كان عندكم شي تعليق ولا شي اضافه ولا شي ملاحظه كتبوها لتحت في لي كومونتير. وما تنساوش بلي هاد لي فيديو هادو كيتحطوا حتى في الاخر في فيسبوك باش اللي ما عندوش امكانيه باش يشوفهم في اليوتيوب يشوفهم با فيسبوك. وشكرا. بخصوص الذين يتوفرون على نجمة 6 يمكنهم متابعة الفيديوهات على صفحة الفيسبوك